السلام عليكم حبيباتي، ان شاء الله تكونوا كامل لاباس. كما عودتكم كل يوم فيديو جديد. Bon، اليوم يخي قلت لكم من قبل باللي عندي سفرة voyage، يعني هاد الايام راح نوجد la valise تاعي معاكم. Bon، اول شيء راح نبدا به هي la chemise de nuit، لازم راح نحطها. البنات، قبل كل شيء نتمنى ديروا like للفيديو، واللي جديدة معايا تشترك في القناة وتفعل الجرس. Bon، هذا اللي شريته déjà شفتوه في المشتريات تاعي، في قلت لكم ماهوش للجهاز. راح ندي معاه هذه ماريتهم comme survêtement باش ندير بها sport. راح ندي ثاني المايو او البوركيني، راح نتفقدو في زوكاين، وهذا راح نعاود نطبقو. هذا الشكل. راح نحط ثاني هاد la veste هذه rose clair، هذه نحب نلبسها بزاف. عندي ثاني في ال noir، راني حاطتها في جهة تاع اختي parce que la valise ديت الكبيرة جهة ليا وجهه ليها، وخاوتي كيف كيف. Bon، عندي ثاني هاد la veste bleu nuit راح نديها parce que كيما قلت لكم الحوايج اللي يكونوا شوية قصاف نحب نلبس معاهم des vestes طوال. راح نحطهم من هاد الجهة. عندي ثاني هذه اللي ان شاء الله اذا خرجت راح نلبسها، هذه تاع صوف. وثاني هذه اللي هذا وين فكرتها la veste هذه اللي راح نلبسها حتى هي، parce que الجو ثما كاين فرد يوم اللي فيه البرد، الباقي جو ربيعي. راح ندي ثاني هذا اللي راح نلبسو انا واختي زي بعضنا، presque الحوايج كامل اللي ديت نفسهم زي تاع اختي، ان نحبو نلبسو زي بعضنا presque. هذه كنت معوله نديها mais بطلت دركا. راح ندي هذه les soirées. شوفوا البنات راح تشوفوني كي نلبسهم الحوايج كامل. هذو الخمارات نتاعي ونتاع اختي، bien sûr اختي لازم تدي معاها خزانه كاملة sinon ماهيش راح ترتاح. Bon، هذا c'est pas la peine بطلت عليه. راح ندي هاد les deux chemises ثاني parce que راهي هي اللي خيرت لي واش نديه باش نلبسو زي بعضنا، mais لازم ننقص parce que كون نبقى نبدل نهار كامل ماهمش راح يخلصوا. راح ندي les pantalons في ال noir وفي البيج و bleu nuit. راح نزيد هادو. خمارات لا غالب لازم نديو les couleurs كلش زوز parce que نلبسو زي بعضنا. هذه la veste و la chemise تاعها، la veste blanche كيما على باليش اذا راح نلبسها ولا لا. هاد البوليرو او mini veste ولا هذه نحب نلبسها مع la robe. Donc شوفوا la robe اللي راح نديها، وهذا ال bustier وهذا الشورت وتريكو. نلبسهم في la chambre. راح نحط ثاني هذا الصباط تاع sport، وهذا genre faux classique لي قادرة نلبسو مع حوايجي، و bien sûr اللي راح نروح فيه ثاني. Bon راح نجيب sachet كيما تشوفوا حبيبتي. Heureusement رجليا صغار. راح ندي ثاني هذا ال sac اللي نحب نهز فيه ال passe تاعي تاع الباب و la carte هذيك تاع الباب و تليفوني وكيتماني، parce que عندي سراول ما فيهمش الجيب. ثاني راح نحتاج les parfums وهاد les socquettes اللي راح نقول لكم. Imaginez البنات شريتهم هادو 12 واحد ب55,000. اذا حبيتو تعرفوا منين، شفتو في عين بيضاء وين les grossistes اللي وين سبيطار تاع السوق، شفتو طبيب نافير، زنقه اللي قبلو تلقاوها حانوت اللي بحذ pharmacie، بالعنبري normalement نقلتو، هذاك هو تلقاوه عنده باطل بلاش. Bon واخيرا la robe هذه اللي حددتها، parce que اكره حاجة عندي ندي معايا الحديد. المرة اللي فاتت كي ديناه نسيناه في l'hôtel. وراح ندي les papiers mouchoirs ليا وللعائلة. هذا هو البنات الحوايج المهمين اللي لازم نديهم معايا. Les sous-vêtements تاعي ثاني c'est bon حطيتهم، بقات لي حاجة واحدة مكياجي وحوايجي راح تشوفوهم معايا نتاعي وتاع اختي. البنات نسيت ال claquettes تاعي، نروح نحطها لهنا parce que نظيفة. على بالكم كي غير وين شريتها donc مازالت ما. هذا هو، راح نغلق la valise تاعي ونشوفو مكياج و les accessoires. Bon حبيباتي، بالنسبة لحوايج المكياج ديت les pinceaux، ديت زيت ابو سعد، dentifrice ثاني، les brosses à dents غدوه نحط تاعي تاع اختي بعد ما نغسلو بيهم. ديت ثاني ricil، fond de teint، fard à paupières، crayon noir، ها هو les lingettes bien sûr، les disques démaquillants، parfum راهو في ال sac، déodorant، dissolvant، les rouges à lèvres، vernis، fard à paupières. هذا اختي تحب ديرو دايما، déjà شرات الشورى وشرات ثاني واحدة دير منه. هذه déo crème اللي قلت لكم نجيبها من تونس، وثاني كاينين اللي يبيعوها لهنا. Bon هذو les rouges à lèvres نسيتو هنا. ديت ثاني coton-tige، ماشي محتم تدي la boîte كاملة، ديت juste هكا. هذو تاع الاظافر، كنحب دايما نقص ظوافري قص en cas. راح نحط ثاني برا وخيط en cas تقطعت لي حاجة، ما دريناش في les voyages دايما يصراو هاد الحوايج. ثاني les épingles وين حطيتهم، مساك تاع الخمار، مساسك plutôt. Les accessoires حطيتهم هنا في la boîte تاع les lunettes تاعي. ديت la bague برك تاع ال parure هذاك اللي جاب لي راجلي. Les gourmettes تاعي تاع الذهب، ديت ثاني هاد ال bracelet، هاد السلسلة. هذا هو البنات. ثاني مانيش راح ننسى chargeur تاعي، trépied او ال baguette de selfie اللي نصوركم بها، نصور لكم plutôt. ان شاء الله راح ندير لكم les vlogs اذا حبيتو، bien sûr راح تحوسوا معايا. المفاجآت راح تعرفوهم بشوية. المشطه، نسيت المشطه، راح نحطها ثاني. هذا هو حبيباتي. انا d'habitude كنت دايرة، نسيت démaquillant. انا d'habitude ملفه ندير واحد الورقة كاتبه فيها حوايج اللي نديهم في les voyages. des fois يجيني voyage على غفلة، juste نحل خزانتي نلقى الورقة، طاف طاف طاف، دقيقة نكون درت الحوايج نتاعي اللي نحتاجهم. دركا كي دخلت البيت معايا اختي وكل شيء، النظام تاعي كامل راح ندي ثاني هذا ال carnet اللي نكتب فيه واش نحتاج كامل. on sait jamais حبيت ندير لكم فيديو لهيك ولا ما دريناش. هذا هو البنات. ثاني نعطي لكم حاجة تضحكوا عليا. انا toujours كيف عدت نشيان ونسمان عندي problème في les bagues، دايما ندير لهم، شوفوا معايا، سيليكون لهنا presque les bagues كامل تاعي. donc دايما نحوس على بريكه، وهما يضحكوا عليا يقولوا لي بالك راكي تتكيفي بدرقه، و tube تاع السيليكون دايما نشعل وندير، donc لازم نديهم معايا باش اذا تشوفوهم ماكمش راح تتفاجئوا. هذا هو الفيديو تاعي تاع اليوم، نتمنى يكون نال اعجابكم البنات. لازم تحمسوني باش ندير لكم les vlogs ونحوسوا مع بعضنا ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله نتلاقاكم. اللي من تونس تخلي لي تعليق لتحت بالك نتلاقاها، واللي رايحة لتونس ثاني تقول لي بالك نتلاقاو. دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم.